أعلن رئيس حزب صوت الشعب لمين عثماني عن تأسيس مخبر علمي مؤسساتي حزبي من أجل فتح أبواب الحوار أمام الأكاديميين وتبادل الأفكار السياسية التي فقدتها البلاد في الآونة الأخيرة. عثماني وفي ملتقى نشطه بمقر حزبه بالعاصمة رفقة أكاديميين أكد أن هذه الاقتراحات ستكون على طاولة السلطة التنفيذية من أجل تقديم أوجه التقارب والعمل على تطوير المجال السياسي واسترجاع ثقة الشعب به. اليوم نعلن على تأسيس هذا مخبر علمي للحزب السياسي. الآن حابين نروا وجه آخر، لأن الشعب الجزائري كاره من العمل السياسي، لأن ممارسات السياسيين خلت تتكره في العمل السياسي. مشكلة فينا احنا كسياسيين، أسعنا لصورة الجزائر، أسعنا للممارسة السياسية. دونك الشعب تحمل مسؤوليته، دار هذا الحراك، قالنا سقموا روحتكم ولا تلقاو روحتهم اوت. احنا ماذا بينا ما نكونوش اوت، نكونوا نديروا تقويم ولو انا جداد، ولكن من خلال الممارسة الفعلية للعمل الديمقراطي فعلا لا تنظيرا ولا قولا. نسمع كل فئات المجتمع، نجيب خبرات علمية، نسمع تجارب معينة، ولكن تكون بإطارات داخل الحزب من خلال مسار مهني، مسار تاع حياة إنسان. لازم نسمعوا بعضنا، نوجهوا بعضنا، وبطريقة جماعية نكون قوة تاع اقتراح. من هذا المنطلق انت راح تفرض على أجندة على السلطة التنفيذية. كي تكون تخدم مليح نقولوا خدمة مليح، وكي تكون كاين العوج نعطوا التقويم، ولكن بطرح بدائل.